السلام عليكم خواتاتي. في هذا الفيديو القصير هذا غادي نوريكم كيفاه تصلحي شيكولا فيجيكا ودادا بيضاء. انا كنت ملونتها، ضاعت لي. وين ضاعت لي؟ انايا اختي كانت تذوب فيها في حمام مريم، وشغل الماء اللي كان تحت طلع ليها، شغل كي فاضت طلع ليها، ضاعت لي. شغل جات هكا كي تشيشه وما عادش باغا تخدم. كانت لاباس عليها، ذايبه غاية ولاباس. المهم غير فرح نوريكم. انت كي تضيع لك ديري واحد زوج مغارف ولا ثلاثة، ويكون هذا الماء حامي حامي يغلي تاع الصح، وقبضي فرشيطه وقعدي تخلطي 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 مليح حتى تشوفيها تعدلت. شوفي انا هذا الفيديو ما حبيتش نطوله وما حبيتش نقصره، حبيت نوريك كيفاه انا déjà الشيكولا تاعي كيفاه كنضيعها، وشوف كي قاعدة نخلط قداه. تخلطي ديري زوج مغارف ولا ثلاثة تاع ماء حامي مغلي، وقعدي تخلطي تخلطي. شوف كيفاه دير شغل تزيد، خاطر انا déjà كنت دايرة فيها زوج مغارف ولا ثلاثة تاع زيت. من بعد قعدي خلطي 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 دوك تتعدل. انا بغيت نوريكم الطريقة كيفاه ضايعة وكيفاه تعدلت بعينيكم تشوفوا. ما تنسونيش خواتاتي ب les j'aime، partage الفيديو. هاد التدبيره بزاف اللي دي عليها الشوكولا تاعها تروح نيشان ترميها، لا ما ترميهاش، صلحيها انت بهذه الطريقة وشوفي بعينيك. كي دير عليك الشيكولا ما عليك غير ديري لها الماء حامي، الماء مغلي ياسر، واحد زوج مغارف ولا ثلاثة تدريجيا انت تخلطي. اذا شتي متحق تزيد الماء زيديها الماء، تقريبا قولي مرات توصل حتى لربع كاس تاع كازوز تاع ماء مغلي، ولا انت بدي بالتدريج، بدي بمغرف وزوج ثلاثة، وبدي خلطي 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 ياسر حتى تشوفي بعينيك بلي صلحات. راكي تشوفي انا راه عاد ثقيلة لي، دوك نزيد ندير لها مغرف ولا زوج تاع ماء ونبدا نخلط. ما تنسوش خواتاتي قناة مكتبه شويخ شويخي خاصها الدعم، ديروا لها les j'aime، partage الفيديو اللي تعم الفائدة ان شاء الله. كل يوم يجيكم تدبيره ولا كل مرة ندير لكم حاجة انا اللي نستفد منها في حياتي ونوريها لكم. كنت تشوفوا كي راني نخلط، شوفوا كي كانت مكتله ومقرضه ومقطعه. شوفوا من بعد تخلاط المحامي ولا فسدها الماء صلحها الماء. هو طلع لي الماء شغل اختي كي قدرتها قعدت تذوب فيها، ما انتبهتش اختي صغيرة، ما انتبهتش بلي الماء راح يفسد، هي ما على بالهاش. طلع خلاتها طلع، ما عسيتهاش. normalement الماء في الطاوه التحتانيه ديري غير حاجة قليله، المهم باش يحمي لك الشيكولا، مش ديري ياسر حتى يفيض لك. من بعد كي شفتها عرفتها، قلت لها بلي راكي الماء راه طاشه فيها، قالت لي لا، قلت لها الماء طاشه فيها وبدينا نصلحوا فيها. المهم راكم تشوفوا القوة نتاعها، القوام نتاعها كيف رجع بعد ما كانت مكتله. راني زدت واحد الكمية معتبره من الماء وزدت قعدت نخلط باش تنطلق لي مليح مليح، وتشوفوا بعينكم كيفاه تصلحت من شيكولا فيجيكا ودادا المقرضه ومقطعه مفسدها لي الماء الى شيكولا صالحه تعاودي تخدمي بها ال glaçage تاعك عادي. المهم ما تنسونيش ب les j'aime، partage الفيديو فضلا وليس امرا، وما تنسوش خوتكم قناة مكتبه شويخي شويخي دعموها بشوية تعليق بشوية les partages. وانايا ما عليا اي حاجة نلقى فيها الفايدة راني نحطها لكم. ما تنسوش راني حطيت لكم واحد الفيديو شباب كان عبارة عن بث مباشر ل لبان ذكر، فوائد لبان ذكر للبشره عن تجربه. انا استعملت هذاك لبان ذكر، اللي حابة تتفرج هذاك الفيديو تاع لبان ذكر ترجع القناة تاعي وراه تلقى بث مباشر مش فيديو عادي، دايرة فيه فوائد لبان ذكر، الزيت تاعه، الغسول ولا hydratant الكريم مرطب. عن تجربه انا بعد 15 jours خبرتكم بالنتيجة. وهذا اللبان ذكر جاني من عمان، صدقوني صح خصائص لبان ذكر رائعة، تغلق المسامات، تعطي الاشراق البشرة، تعطي ترطيب البشرة في هذا الجو الجاف وهذا الجو الشتاء. المهم راكم تشوفوا الكلام تاعنا كي رجعت شيكولاطه عادية تقدري ديري بها هكا glaçage تاعك top كاع. المهم هذه تدبيره، ما تنسونيش خواتي، ما تبخلوش عليا ب les j'aime les j'aime j'aime j'aime، partagez فيديو. ها شوفوا بعينيكم كي ولات رجعت لينا الشيكولا عادي، رجعت عادي باش تشوفوا بعينيكم كيفاه كانت كيفاه رجعت شيكولتنا عادي، تبريي تبقص ما خاصها حتى شي. وراح نكمل ال glaçage تاعي انا هنايا في كي يقولها. مع السلامة، فرصة اخرى ان شاء الله. كنت ندير في الكاطو كلوبر.